سي محمد، السلام عليكم. السلام عليكم. كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير. مبروك عواشرك. الله يبارك فيك. كي عيدتو اخويا؟ مزيان؟ الله يعطيك الخير، مرحبا. المتابعات ديالنا جاو عندك. مرحبا بكم. الله يكبر بك. هذا واللي خصاتكم واحد داير واحد البرومو خطير. كما ولفتنا اخويا محمد. كالعاده. كما العادة والمعتاده. واش دايرنا؟ ابتداء 100 درهم. ابتداء 100 درهم، اغلى حاجة 180 درهم هي اغلى حاجه. اللهم يسر، وغادي نبداو ان شاء الله على بركة الله. سي محمد، غادي نخليوهم في الاول مع ال localisation ومن بعد نخليوهم الرقم ديالك الا بغاو يتواصلوا معاك. مرحبا. وان شاء الله غادي نبارطاجيو معاهم احسن ما كاين في الكسيوات، وراه دخلنا حتى حويجات ديال الربيع و liquidation ان شاء الله في الحويجات اللي كنا شفنا من قبل. ومرحبا بكم بوتيك الهمزه. الاخوان، الاخوات، بوتيك الهمزة كما كتشوفوا معنا في سوق طنجه. شوفوا المسجد فين راه بوتيك الهمزه، ها هو. شوفوا معايا اخواتاتي ال panneau ديالهم ها هي، راهم الفوق، الطابق العلوي الفوق، راه حدا en face ال marché ديال المدينه، en face ال parking. ها هو شابو espace الحنين، ها هي هنايا سوق القدس. يعني ما عندكم فين تتلفوا من تجيو هنايا اخواتاتي. تطلعوا مع الدروج اللي فيهم هذاك اللوينات، les pots ديال الورد، وتلقاو بوتيك الهمزه. مرحبا بكم خواتاتي وصحاباتي. موالف من الباب السي محمد، وعندنا العباءة طبقات كما كتشوفوا معايا. طبقات كتبقى الثمن ديالها 180 درهم. 180 درهم. كاين اللي كيدير لها 300 درهم، كاين اللي كيديروا لها 280، 250 اختي. وهنايا بوتيك الهمزة بشحال يا اختي؟ 180 درهم البنات. وشوفوا لي الطبقات البنات، شوفوا لي العباية شحال عريضة وزوينه بلويناتها ما شاء الله. كاينين فيها لوينات. كاين اللوينات ديالها. اللهم كاين بارك. ال marron، كاين ال noir. 180 درهم. عندنا هذا اللباس هذا. دايرة 22000، عندنا حتى هي 180 درهم. 180 درهم البنات. les boutons ديالها كما كتشوفوا تويب، يا سلام. بالنسبة لهاد العباءة بها بالشال ديالها، فهمتي؟ شوفي الخدمة كي دايره، كيبقى الثمن ديالها les strass ديالها. ها انت يا اختي les strass. 160 درهم. حتى في الظهر عندها واحد les strass. لا، ها انت يا اختي. 160. 160 البنات. يلا اللي بغات تفركس عبايات كسيوات تجي البوتيك الهمزة بدون منازع اختي. كاين هذا راه داير tendance، هذا كيبقى الثمن ديالو 160 درهم. 160 درهم، gilet pantalon ensemble كما كتشوفي. مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للقمجه غتبقى لكم 110 دراهم. راه فيها الوينات، غير بقاو معنا في الفيديو ان شاء الله. و la jupe؟ بالنسبة la jupe غتبقى لكم 130 درهم. 130 البنات. شي حاجة top. هادو من les tendances اللي راهم دركي هاد les jupes. الأواخر. واه، هذا الاواخر. اواخر. شدرتنا في البيجاما؟ بيجاما 40 درهم. 40 درهم البنات. يلا هرس دق دق. ما كانش. 100 درهم. 100 درهم. ها انتم اخواتاتي، سواء الكبارات ولا كاينين الصغارات. هادو هما 100 درهم. يا الله البنات. راه ها باقي انت. فيهم راه quantité راه عاد كي جات. 100 درهم اللي البنات. جات وما يلا. لقاتش النمرة راها جات النمره. اللهم يسر. بالنسبة للميكا 40 درهم. 40 درهم هنايا. الوليدات بالنسبة الصغار والكبار 50 درهم. تبارك الله عليك. و les pantoufles هنا السي محمد؟ بالنسبة les pantoufles تاعهم واحد برومو خطير، 45 درهم. 45 درهم البنات. اجي عزلي اللي بغيتي. وشتو البنات، واخا توجديها المرة الجاية راه ما غاديش يبيعوها لنا بهذا الثمن المرة الجايه. اللهم بعدا نعزلو كما قلت نتايا ونسوها للعام الجاي ان شاء الله الا بقينا في كاين هاد الحياه. ال cape هذا كيبقى 100 درهم. 100 درهم. كاين التريكو كيبقى 60 درهم. يلا. كاين الجين كيبقى 100 درهم، هذا ال style هذا. ال style اللي فيه هنايا هاد التويشيه هكا، شوفوا. كاينين الباسات promotion 40 درهم. 40 درهم. كاين 3 pièces promotion 90 درهم. بيجاما 3 pièces، tricot، السروال ديالها. 90 درهم البنات. كاين فيهم موديلات الحاصول. كاين هذا ال cape هذا كان داير 250 درهم، غادي يبقى لكم 180 درهم. 180 يا اختي، مبره بداك les papillons. حاجة خدمه. ما شاء الله. تريكو 60 درهم، سريويل 100 درهم. سكاي البنات 100 درهم. كاين كريستوف ديور. هي la chemise 500 كما كتشوفوا. هذوك كيبقى لكم 100 درهم. 100 درهم البنات. سروال جين هذا اللي فيه les strass تحت غيبقى لكم 150 درهم. 150 واخا. 150. بالنسبة للتريكو هنايا هذا يبقى لكم 120 درهم. بالنسبة للسروال غادي يبقى لكم 100 درهم. الله يعطيك الصحه. كاين هاد l'ensemble البيصة هذا. complet هذا غادي يبقى لكم اخر ثمن 180 درهم. 180 البنات. راه كان كما داير كتشوفوا. 35. واه نيشان. هذا الجيبة شوميز هذا جين و la jupe ديالها كما كتشوفوا، تبارك الله عليك. هنا اللي ما نفوتوش السبردينه. السبردينه 100 درهم. 100 درهم. كاين يا غير هاد اختي. الاير هادي اللي دايرة 150 درهم. واخا، ها راه هي. معروفه. والتباقي كلشي. شوفوا معايا هذه 100 درهم، شوفوا راه فيها لويناتها. كاين هاد ال Nike، شو يلا روحوا كسيو وليداتكم البنات ومرحبا بكم. عندنا هاد l'ensemble هذا. كاين هذا. deux pièces. deux pièces ببلاخر كيبقى لكم 130 درهم. 130 البنات. بالنسبة لل ensemble 130 درهم. كاين قمشه 100 درهم. كاين السروال 100 درهم، قمشه 100 درهم، السروال هذا 140 درهم. هذا راه معروف. راني شفتو عندك تويب زوين فيه هذا. اللي كتجي شوفوا البنات كلاسيك، راه فيه حتى الكحل ديالو، كتجي فيه واحد ال bouton في الجنب، التويب ديالو زوينة البنات، غادي تجيو تقيسوه بوحدكم. كاين بالنسبة لهذا الجين هذا كيبقى لكم 140 درهم، بالنسبة لهذا يبقى لكم 140 درهم. هذا كتمشى بالتريكو في الجا ديالو. تبارك الله عليك السي محمد. هاد les ensembles. سي محمد. كاين هاد les ensembles كيبقاو 80 درهم. راهم معروفين هاد deux pièces. ال ensemble البنات، قال لنا 80 درهم. شحال قلت لنا خويا محمد؟ 80 درهم. ركز لهم على ديك 80 درهم. 80 درهم. الله يعطيك الخير. complet ديال شي حاجة زوينه، شي حاجة ولا شي حاجة هانتي اختي top، ensemble. شي حاجة ديال الخيط. واو، ربيعيه صيفية تلبس فيها من اليوم حتى شهر 11. 130 درهم. 130 درهم. هذا ضمن الجديد السي محمد، هاد les jupes هادو اللي كاين جبتهم هاد لنا. les jupes skaï هادو. وفاني. زوينين. وفني. كيبقى الثمن ديالهم 130 درهم، والقمجه كتبقى ب 120 درهم. الشميز 120 درهم شي البنات. حاجة top. فيها لويناتها. كاين لوينات، كاين noir، كاين بيج. وعندنا هاد القندوره هادي. كاين هاد القندوره هادي، كاينه مكتوب المزيان. هادي حتى هي tendance، هادي راه خرجت هاد العام. هادشي كاين اللي داير لها 80 درهم، هذا مكتوب شوية عيان، هذا توب premier. هاجي شوفي بيدك، غنبقى لكم 130 درهم. 130 درهم البنات، كاين فيها حتى les لويناتها. ستراس راه فيهم ما كيتقلعوش فيه الزاف. طيب فهمتك، تبارك الله عليك. كاين الفرق. les pantalons jean كيما كنا شفنا 100 برا. درهم، 100 درهم. كاين هذا 130 درهم. كاين هاد الصبيطات كيبقاو 100 درهم هادو. 100 درهم البنات. شي حاجة بنيته الصغار، حاجة top. حصل راه فيهم لويناتهم. إيه. الشميز كنا شفناها. الشميز كتبقى 120 درهم. 120. معروفة هادي. واو. الخطوطه. وكاين السروال جين يبقى لكم 150 درهم. 150 هذا اللي فيه هاد les strass. strass. هكا. الثمن ما تلقايش في جهة اخرى. داكشي اللي كاين. وبالنسبة للجينات راه تبارك الله كاين ما يتشاف عند السي محمد. هاد العباية سي محمد ما نفوتوهاش. واه. هادي بشحال؟ كاين هذيك عباءه تبقى لكم 130 درهم. 130 هذيك البنات. كتجيب السلسلة ديالها حتى لتحت. تشوف شي حاجة ما نهضروش عليها. هاد الطريزه راه كاينه هنا وكاينه حتى في les manches. هنا كاين في les manches. تبارك الله عليك. الثمن قلت لي شحال؟ الثمن تبقى 130 درهم. 130 البنات، راكم تسمعوا لي الاثمنه تبارك الله ما شاء الله. دخلت لنا هاد les pulls هادو اللي كيكون فيهم هكا رشيمه في الوسط. هادو promotion 80 درهم. 80 درهم البنات. يلا لا غلا على مسكين، حويجات اللي زوينين البنات بلويناتهم ب la série ديالهم، غير روحوا ما شاء الله. شفتك دخلت لنا حتى هاد الكولونات. كاينين هاد les collants ديال واه هادو زوينين فنين. الاثمنه دايرين 80 درهم، 90 درهم، كيبقاو لكم 70 درهم. 70 درهم فقط هنايا عند بوتيك الهمزة، وقولوا ما تهلاش فينا ما شاء الله. بالنسبة les jupes plissées. بالنسبة هاد les jupes هادو كيبقاو 130 درهم. 130 فيها الكحله والكرونه وال marron ديالها. وال marron ديالهم ها. هانتي يا اختي لويناتها وراها تبارك الله راها وافيه عريضة. la chemise قلت لنا 100 درهم؟ لا، 120 درهم. 120 البنات. وهذا اللباس عجبني يا سي محمد، معتبر. كاين هذا كيبقى 180 درهم. 180 البنات كما هذا كتشوفوا. 29، 180 درهم. يلا هرس دك دك تبارك الله تا هو راه من الجديد البنات. كاين هذا تاع ال sport، كاين اللي يبغي حاجة طويلة. طويلة واه. هذا كيبقى لكم 100 درهم. 100 درهم تلبسيه مع سروال، تلبسيه كما راكم تشوفوا معايا راه طويل تبارك كاين الله. هاد tenue 3 pièces، كاين اللي كيجي شوية قصير، كاين اللي كيجي شوية عريض. 3 pièces البنات. هذا كيبقى لكم 100 درهم. 100 درهم 3 pièces، ثمن ما يمكنش فقط عند بوتيك الهمزة تبارك الله عليك. نزيدو نكملوا مع les jupes ملي كنا هنايا. شوفوا هذه حتى هي plissée فنه. 130. زوينة زوينة، شي حاجة اللي انيقه البنات. هانتي ها هي الكحله ديالها اللي كنا شفنا قبيلة، داك الكرونه وفيها ال marron وفيها الكحله ديالها. هذه اللي شفناها برا، d'accord. كاين. غادي نوريوها لهم ملبوسه. هذه بشحال؟ هذه 180. 180 البنات. اغلى حاجة 180. 180. 180، 180 كانت 25000 ولا 180 درهم. هذا كيبقى لكم 150 درهم. كاينين هادو كيبقاو 100 درهم. 100 درهم هاد اللباسات هنايا. جيو عزلوا واختاروا على خاطركم. هذه 150 درهم. 150 deux pièces. 150. شوفوا هذه شوفوا. 130 درهم. 130 البنات حتى هي deux pièces. اجي شوفي la qualité كي داير. واو تويب ديال باش تعرف. الكريب. شي حاجة عريضة. ها انت يا اختي la robe 100 درهم فقط. وبالنسبة لهاد les robes راه تبارك الله، هذاك الزرقاء والاخر كي شحال الثمن ديالهم اللي تحت؟ 100 درهم. حتى هما راه ما كيبغيش يورينا كلشي. البنات، شوفوا معايا اللوينات، شوفوا معايا les modèles. 100 درهم فقط البنات، فنين واعرين الصراحه. حتى هذه 100 درهم. واه. هانتي يا اختي 100 درهم. ايوا الله يعطيك الصحه، ما عندي ما يتسالك اخويا، زي دايما مستمرين معاك. كاينين هاد القمجات اللي كيجيو طوال دايرين tendance، ثمن 100 درهم. chemise robe البنات، اللي بغات تلبسها روب، اللي بغات تلبسها شميز. السميطه ديالها كلشي. شحال الثمن؟ واعرة خطيره، 100 درهم. 100 درهم فقط البنات. ايوا تبرع تبرع الصراحه. هاد القنادر؟ هاد القنيدرات هادو كيبقاو الثمن ديالهم، كيقولوا لهم فراشه. فراشه واه. هذا الثمن ديالو كيبقى 130 درهم. 130 البنات، راه فيها لويناتها، 130 درهم فقط. كاين هاد العباءة اللي كتجي simple هنايا بالسطيفات، كتبقى 100 درهم. 100 درهم البنات. ايوا تبارك الله عليه السي محمد، دار لنا هادو هي الطبقات اللي قلنا راه فيها اللوينات. شوفوا راه هادي بها بلويناتها ما شاء الله، هي هذه البنات كما قلنا وفيها لويناتها ما شاء الله، وراه درنا فيها واحد الثمن زوين زوين بزاف، 180 درهم فقط. 180 درهم. يلا غير اللي ما بغاتش. اللي بغى هاد الفرصة راه ما كتعاودش. هادشي اللي كاين. كاينه هذه 130 درهم. اللي شفناها عبر عاوتاني. واو. واو اللهم بارك. noir، كاين ال rose، كاين البيج، كاين هذا عاوتاني بال crème brumée. حتى هذه راه حتى هي tendance حتى هي. هذه كتبقى لكم 130 درهم. 130 البنات. نشوفوا سي محمد اللبسه ديالها، وحتى هي راها بلويناتها تبارك الله. شوفوا معايا le jaune moutarde، كاين فيها ال bleu، كاين فيها ال bleu roi. ها هي خواتاتي، شوفوا معايا اللبسه كيفاش كتجي ما شاء الله. وديك la robe اللي قلت لكم قبيلة ديال الجين، ها هي شوفوا معايا، حتى دبدوبات راه تجيكم. ها هي شوفوا راه عريضة تبارك الله ما شاء الله وزوينه. هذه ديك العباية ستراس اللي شفناها برا ملبوسه، حتى هي راها كاينه هنايا. وعنده هاد العباية هذه، شوفوا يا اختي، شوفي العباية كيفاش دايرة ما شاء الله، بواحد الوريضات هكا في les manches. غادي نسولو الثمن. هذه هنايا خويا محمد؟ بالنسبة لهاد العباءة كتبقى 150 درهم. 150 البنات. وشوفوا العباية كيفاش دايرة، حتى الثوب ديالها زوين الصراحه، وانا قصتو الثوب ديالها واعر الصراحه. ما هضروش، الثوب premier حاجة qualité. جلابه ها انت يا اختي. شحال داير لهم؟ هذه 130 درهم. 130 البنات، راهم فيهم les tailles حتى ل 3 XL. وقولي ما تهلاش فينا سي محمد، بوتيك كاين الخير تبارك الله ما شاء الله. 130 درهم. هي اللي شفناها على برا. هاد اللباسات، اللباس هذا كيبقى 180 درهم. 180 البنات، وراه بيه بلويناتو. نوريهم اللبسه ديالو سي محمد، هي هادي، ها هو كما كتشوفوا معايا اللبسه ديالو زوينة. وهادو هما اللي راهم خارجين دركي هنايا في القمجه. واه يجي توب واه بحالها. تنوريه لك. عندنا هاد les costumes هكا. كاين هاد les costumes veste costume. هادو كيبقاو الثمن 180 درهم. 180. غنيين على التعريف. كاينين هادو 180 درهم. هادو des gilets classiques. 250 درهم. فهمتي، فيها هاد اللون وفيها البيج ديالها. حتى البيج ديالها زوينة، كتجي طويلة زوينة فنه في اللبسه. كاين هاد les capes هادو بعد بقات فيهم 100 درهم. يا درهم البنات، يلا سارعوا سارعوا. هانتي يا اختي بقات هنايا liquidation في هادو 100 درهم. وهاد القنيدرات اسي محمد 100 درهم البنات. هاد القنادر اللي بغاتهم مرحبا والف مرحبا. شوفوا معايا زواق المعلم كما كتشوفي يا اختي كترفيل 100 درهم فقط، 100 درهم. شوفي معايا القندوره كيفاش دايرة، لا ما شاء الله ما شاء الله، برعتنا ما عندي ما يتسالك. الله يعطيك الصحة. les capes هادو اللي شفنا برا راه كان عطانا الثمن ديالها واو فيها الوينات 29 شي حاجة top. 180 البنات. هضره قليله بيها بالوينات ها تبارك الله. دوك كيجيو عراض ومنخويين في اللبسه، كتجي لا شي حاجة شي حاجة classe الحاصل. بالنسبة للقمجات هنايا نديروا لهم 100 درهم. هادو شي حاجة تاع تركيا توب، اجي اختي شوفي وغادي تعرفي شنو نقول. داكشي اللي كاين ها هما، وفيهم اللوينات البنات فاندي فاندي داكشي اللي كاين شانيل. ها انت يا اختي شوف les strass. واه هادو غدير شحال تعاود قلت لنا؟ صافي 100 درهم. 100 درهم هادو 100 درهم البنات. اجي شوفي التوب كي داير 100 درهم. 100 درهم. شو هادو 100 درهم البنات، اللي بغات شي حاجة من الطرف تجي تختار ما شاء الله. هذه كانت دايرة 180 درهم. 100 درهم رجعتها لنا 100 درهم. كاينين هاد التريكويات هادو عراض بشحال؟ 100 درهم. 100 درهم. les chemises راه حنا مستمرين معاكم 100 درهم. 130. وهذه اللي قبيلة كنا نهضروا عليها هنايا، هذه كتبقى لكم حتى هي 100 درهم. واه طويلة وزوينه فيها les couleurs ديالها. واللي موراك السي محمد كاينه هذه شفناها برا 100 درهم. 100 درهم. شي حاجة top في اللبس. حريره البنات. وهادو البنات هذاك ال ensemble اللي قلت لكم 35000 او 180 درهم. 180. الله يعطيك الصحه. دائما في les chemises كما قلنا كاينين هادو اللي راهم tendance حتى هما، الثوب ديالهم le lin. هادو بشحال قلت لي؟ كيبقى 130. 130 حتى هادو ديال les strass. هادو 130. واه، وهنايا؟ هذا 100 درهم. 100 درهم. 100 درهم. البنات، 100 درهم هادي. هذا بولو. 130. 130. دايرين 170، 150. هادشي اللي كاين. 130. هما راهم كيدوروا السوق، راهم عارفين، واه. كاينين هادو كيبقاو حتى هما 100 درهم. حاجة كتجي طويله. بها بلويناتها الحصول. كاع هادو هنايا. 100 درهم. 100 درهم. يلا اختاري من طرف اختي وروحي، مرحبا. وهذاك la chemise ديال بولو راه فيها لويناتها حتى هي. هادو بشحال هادي؟ 130. 130. 130. هادي الشميزه اللي شفناها برا، قلنا فيها ال bleu roi وفيها الكحله ديالها، ها هي. كاينه حتى الصايه ديالها الا بقى. واه، كاينه حتى في البيج البنات، الكحله والبيج حتى هي ساطا دائما. 130 درهم. 130. وبالنسبة les chemises هنايا؟ 100 درهم. 100 درهم اختي، يلا مرحبا بكم. كان غير فيراري. داكشي اللي كاين. لامبورغيني. هانتي اختي شانيل وداك الشيء، تبارك الله، très chic وما شاء الله. بالنسبة للجينات سي محمد، شفناهم على برا، ابتداء 100 درهم كاين. 100 درهم حتى 150 درهم. السكاي حتى هي 100 درهم حتى 150 درهم. 150. هذا غادي نديروا له الثمن 100 درهم. 100 درهم يا اختي، كاع هادو راهم 100 درهم. كيطمه ب 100 درهم. شحال كنا درنا لهم في الفيديو الاول سي محمد؟ 120 درهم. 120، وحنا 100 درهم. رجعناهم 100 درهم البنات. واللي بغات شي حاجة مرحبا بها. كاينين حتى هذاك les ensembles هادوك، واه. شي حاجة. كاينين هادو اللي راح انا بغيت نهضر عليهم انايا، هادو، وكاينين حتى هادو حتى هما التويب ديالهم زوين، 100 درهم البنات. هادو des ensembles هادو لا؟ واه، ensemble. ها شوفي معايا يا اختي، شوفي. قمجه طويلة والسروال ديالها. 100 درهم. توب خاطر. غير اللي ما بغاتش. غير اللي ما بغاش يلبس. وشتو هادي البنات؟ هادي راه طويلة ما شاء الله، 100 درهم فقط. وبالنسبة لهادو البنات حتى هما 100 درهم، 100 درهم يا اختي، ما شاء الله. شوفي شوفي. بحال جوج ديهم 180. هذاك الشيء اللي كاين، يجيو درك يستافدوا من هاد ال promotion. يستافد يستافد دابا. واه البنات، من نحطوا الفيديو تصبحوا هنا. علاش؟ لان البنات ملي كيجيو كيهزوا الحاجة اللي فيها les tailles والحاجة اللوينات الزوينين، ويعني رواحوا نتوما باش هكا نتوما تستافدوا. عندكم غدا ان شاء الله. ان شاء الله، يعني ماشي تخليو liquidation تفوت وتجيو تقولوا راه ما لقيناش. راه تبارك الله، راه كاع هذا ال chariot هذا قلت لي كامل هذا ال chariot 100 درهم ياك؟ الله يعطيك الصحه. فيهم les robes، فيهم les chemises، فيهم داك القنيدرات، فيهم الجلابه. شوفي معايا يا اختي، ها هي chemise robe ولا غوب قصيره. يبان لي عندك liquidation خويا محمد حتى في les burkinis. burkinis. les burkinis كيبقى الثمن ديالهم 120 درهم. 120 درهم البنات. شي حاجة top. داكشي اللي كاين. سعيد. هادو كيمشيو pantacourt ولا؟ واه، pantacourt. pantacourt، واه. ها هو هنايا وا اللوينات البنات متوفرين، حتى les tailles راهم فيهم حتى ال double XL. غير واحو اللي بغات تستافد من هاد liquidation. بالنسبة لهادو اللي شفناهم على برا 60 درهم سواء demi-manches. شوفوا شوفوا البنات، اللي واحد السيدة والله الا دخلت عندي واحد النهار، واحد البنت قالت لي فين نلقاهم اخويا محمد؟ مشيت لي من البال باش نقول لها راه كاين فوتيك الهمزه. الصراحة هادو راهم كيدبروا عليهم، ها هما شوفوا معايا. وكاينين اللي ب sans manches كيما هكا، ها هي شوفوا برادا، ها هي. كاينين اللي بالخويطات، ها هما فاندي المسائل، راه فيهم les marques تبارك الله. هادو البنات بزاف كيبغيوهم يلبسوهم تحت les vestes jean، راكو فاهمين. راه كاين الالوان، كل جميع الالوان. لوينات والموديلات فيهم. نمشيو لهاد التريكويات، قبيلة قلت لي 80 ولا هادو 100؟ هاد واحد 80 درهم. هادو 80 درهم البنات اللي شفناهم قبيله. كاينين les demi-manches، ها هو شوفوا معايا، هادو 80. كاين فيهم حتى اللي فيهم demi-manches يعني 3 quarts ولا؟ كاين بحال دابا هادي فيها بالشورت ديالها. ايه، هادو بالشرطات زوينين فنين واعرين، اوه فنين فنين. كيبقى 80 درهم. تهليت فينا يا خويا، 80 درهم. والله الا فنينه البنات. شوفوا كاين فيهم الزراق، فيهم الخضر، l'orange، الابيض. الله يعطيك الصحه، 80 درهم. 100 درهم. هادو des ensembles 100 درهم. كاين هذا 100 درهم. كاين ما يتشاف. يعني هما خصهم يجيو ما يتشاف. ويبقشوا شويه، راه ضروري غادي تلقاي موديل اللي يعجبك. 100 درهم فقط في هذا ال chariot هذا. هذا السراول هادو بشحال مشاو؟ 100 درهم. 100 درهم البنات. يلا. فيه بالشيب ديالو. واو، تبارك الله، راه فيه البيج وفيه ال marron. داك اللباس. 100. اللباس Louis Vuitton البنات، deux pièces 100 درهم فقط. نمشيو لهم هذا البونتوفلات وداك الشيء. واه، كانت بونتوفات 50 درهم. 50 درهم البنات، يلا 50 درهم. 50 درهم. اللهم يسر، اللهم يسر. هادشي. هادو les 60 درهم. les ensembles هادو حتى هما كيمشيو ensemble. 60 درهم، واه. 60 درهم. شورتو، يلا 60 درهم البنات، 60 درهم. تبارك الله ما شاء الله. غادي نجيكم هنا باش نصوروا هادو. كيكون body collant ولا débardeur short، ياك السي محمد؟ هادو بشحال مشاو؟ 60 درهم. 60 درهم البنات، ensemble كما كتشوفوا معايا 60 درهم. راه ما يمكنش البنات، راه تبارك الله الاثمنه ما يمكنش. اه، بصحة اللي جا. داكشي اللي كاين، تصبحوا هنا البنات. اللي جا راه غادي يستافد من هادشي. واحد l'ensemble راه حنا نقزناه قبيلة سي محمد، هذا راه حنا ما صورناهش. هذا tenue كيبقى 150 درهم. تشوف شي حاجة 150 première. البنات. شي حاجة نتاع ال sport، original Adidas، شي حاجه، اجي قلبي باش تعرفي. تبارك الله، داكشي فن. بالنسبة لهاد les chemises jean ها هما. هادو بالنسبة لهم كيبقاو 150 درهم. 150 البنات، فيهم الكحل وفيهم الزرق ديالهم. بغات تمونجو مع الجين. وهادو هما les pantalons اللي كنا شفنا قبيله، اللي قلنا لهم فيهم. غادي ندور هنا باش نوريهم. هذا الكحل ديالو البنات، وهذا هو اللي قلنا التويب ديالو. يا سلام، هذا قلت لي 150 درهم، 150، 140، واه 140. فيه ال marron البنات، راه الحاجة تتلبس عاد كتبان. شوفوا، راه العلاقة ما عطيهاش حقها. من تجيو غادي تعرفوا التويب كيفاش داير. عزيزتي، بالنسبة لهادو les ensembles deux pièces، شحال كو دايرين لهم؟ بالنسبة لهادو 40. كان 60 درهم، دابا غير 40 درهم. غير 40 درهم البنات، راه فيهم les tailles ديالهم، فيهم اللوينات ما شاء الله، ها هما. كاين هذا، كاين هذا الشكل هذا، كاين هذا الشكل هذا، كتشوف اخوتي، ها هو. راه فيهم اللوينات البنات ما شاء الله، راه فيهم الفراشة فيهم، واه. 60 درهم. و liquidation البنات، حتى في هاد les chemises de nuit راهم liquidation، راهم دايرين فيهم واحد الثمن اللي ما يمكنش البنات، غير واحد ان شاء الله. وراهم كاينين حتى les culottes كما كتشوفوا، ديال الكبارات وديال الصغارات، ديال البنات الصغارات، راه كلشي راه كاين موجود. شوفوا معايا، كلشي راه كاين هنايا ما شاء الله. يا سي محمد، هادو السراول البنات. هذا promotion 80 درهم. 80 درهم البنات، يلا. راه فيهم اللوينات ما شاء الله، شوفوا لي اللوينات اللي راهم كاينين. يلا اختي، تفركسي لي مع بوتيك الهمزة ب 80 درهم فقط. فيهم لوينات ماري. الا كانت هكا fleuri، واحد la chemise simple وخارجه يا اختي مفركسه مع راسك. شوفي لي البونطالون، راه plissé عريض زوين، 80 درهم فقط. يلا، ال promotion شحال عندها ديال الوقت خويا محمد؟ 3 ايام. 3 ايام، يلا ما تقولولناش اكثر. من هنا للثلاث. اللهم يسر. امين يا ربي. كالعادة سي محمد، كاين واحد ال promotion ديال البيجاما هنايا على برا. العاده. داكشي اللي كاين البنات. 40 درهم. 40 درهم يا اختي، هانتي يا اختي، 40 درهم، هانتي بالوينات. هذاك الشيء ماشي زعما لوينات، la série كامله، البياسات اللي زوينين، بيجامات غزالين، 40 درهم فقط. demi-saison البنات ديال هاد الوقيته هادي، تلبسي فيهم يا اختي من هنا للصيف. مرحبا والف مرحبا، 40 درهم فقط. 40 درهم. بالنسبة للموديلات ديال 40 درهم، راه تبارك الله راه كاين بزاف الموديلات. هانتي هانتي، شوفي Fendi باللوينات كما قلت لكم. سيري سيري البنات، هيا شوفي هادو 40 درهم. هانتي المدمر. العيد. ها ان شاء الله العيد. ان شاء الله، ان شاء الله كل شيء ان شاء الله راه كاين هنا. هذا في الطويل، كاين هذا اللباس هذا. هاد اللباسات البنات راهم في الصيف تبارك الله راه كيكونوا يديروا حتى ل 60 70 درهم. 40. 40 درهم فقط، اللي بغات تغتنم الفرصة وتقدى حويجات اللي زوينين تبارك الله. كاين هاد القندوره هذه سي محمد؟ كاين هذه القندوره كتبقى 70 درهم. 70 درهم، هذه فيها لويناتها؟ فيها الوينات. لويناتها كاينه البنات، 70 درهم فقط، راه فيها le vert، فيها ال gris، سمعتوني؟ راه باقي الصمومه راه يخرجوا. يلا، وفيها les tailles ديالها. بالنسبة للباسات مبره، هادو بشحال راك داير لهم؟ هذه الثمن 60 درهم. 60 درهم البنات، راه هما فيهم لويناتهم ما شاء الله. شوفوا شوفوا، ورينا هاد اللباس هذاك اللي شادو في يدك، هذا بالقب ياك؟ يخرجوا حتى به هذا. يخرجوا به. خرجوا به، واه. شحال درت له؟ هذا كيبقى 80 درهم. 80 درهم البنات. بالنسبة للباسات كيبقاو 60 درهم. البنات راه شوفوا، 80 درهم باش تخرجي، شوفي راه حاجة زوينة الصراحه، demi-saison ديال هاد الوقيته هادي، واه حويجات اللي زوينين البنات. خصكم غير نتوما تجيو وتشوفوا، فهمتوا؟ كاينين بحال هاد اللباسات، هادو des ensembles، هادو ensemble ات السي محمد. هادو بشحال درت لهم؟ هذا كيبقى 68 درهم. 60 درهم البنات، هذا ensemble باش تخرجي عاود راه 60 درهم البنات، فيهم ال rose، فيهم ال saumon، فيهم ال gris، ما شاء الله. هادو هما داك ال trois pièces اللي وريتهم لنا على برا. شحال قلت لنا؟ كيبقاو 90 درهم. 90 درهم. كاين هاد الباسات بهذا الشكل هكا، ها هما حصر كاين ما يتشاف هنايا في هاد liquidation اللي دارنا سي محمد. مرحبا بك. الله يعطيك الخير. حد واثنين. راه غير يحلف فينا سي محمد هاد المره، اللي فات 3 ايام ما عندنا نعقلوش عليها. ما عندي ما ندير. هادشي اللي كاين، والله يسخر لك. على خاطركم ان شاء الله. ربي يخليك سي محمد، شكرا لك بزاف، الله يكبر بك والله يرزقنا يا ربي واحد الشتيوه يا ربي. يا سيدي راه بدات تصب الحمد لله، كانت واحد العجاجه تبارك الله. البنات دائما كنقول لكم بوتيك الهمزة راه en face ال parking espace الحنين، شابو المسائل. ها هو اخواتاتي وروحوا مرحبا بكم، واللي بغيتوها راه كاين هنايا البنات ان شاء الله يوقفوا معاكم حتى في الاختيار في les tailles. وما شاء الله عليكم تبارك الله عليكم، ديروا لنا بزاف ديال les likes، partage واشتراك. نتلاقاكم ان شاء الله فيديو جديد، الى اللقاء.